هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إذا كنت تواجه مشكلة مع لوحة التحكم في جهاز ثيرمومكس تيم 31 فلا داعي للقلق. سنأخذك في هذا الدليل خطوة بخطوة لتغيير لوحة التحكم بشكل سهل وآمن. إليك ما تحتاج لمعرفته. التشخيص. قبل أن نبدأ يجب عليك التأكد من أن المشكلة تتعلق بلوحة التحكم. إذا كانت الشاشة لا تعمل أو الأزرار لا تستجيب فهذا يعني أنه قد حان الوقت لتغيير اللوحة. نوصي بإجراء تشخيص مجاني عبر الاتصال بأحد الفنيين المتخصصين. الأدوات المطلوبة. تأكد من أنك تمتلك الأدوات اللازمة مثل مفك براغي مناسب ومقص وقطع الغيار المطلوبة للوحة التحكم. إيقاف تشغيل الجهاز. قبل البدء تأكد من فصل الجهاز عن مصدر الطاقة لتجنب أي حوادث. فتح الجهاز باستخدام مفك البراغي. قم بإزالة البراغي الموجودة في الجزء الخلفي من جهاز ثيرمومكس تيم 31. احرص على تخزين البراغي في مكان آمن لتسهيل إعادة تركيبها لاحقا. فصل لوحة التحكم القديمة. بعد فتح الجهاز ستجد لوحة التحكم. قم بفك الوصلات الكهربائية التي تربط اللوحة بالجهاز بعناية. تأكد من تذكر كيفية توصيلها للمساعدة في تركيب اللوحة الجديدة. تركيب لوحة التحكم الجديدة. قم بتوصيل لوحة التحكم الجديدة بنفس طريقة توصيل القديمة. تأكد من أن جميع الوصلات مشدودة بشكل صحيح. إغلاق الجهاز. بعد الانتهاء من تغيير اللوحة قم بإغلاق الجهاز بإعادة تركيب البراغي. تأكد من أن كل شيء في مكانه. تشغيل الجهاز. قم بتوصيل الجهاز بمصدر الطاقة وتشغيله. تحقق من أن لوحة التحكم الجديدة تعمل بشكل صحيح وأن جميع الأزرار تستجيب. خدمة الاستلام من المنزل. في حال كنت غير مرتاح للقيام بهذه الخطوات بنفسك يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل. سنقوم بتوصيل الفنيين إلى منزلك لتقديم المساعدة. تقدير التكلفة. قبل إجراء الإصلاح يمكنك الحصول على تقدير تكلفة الخدمة. الأسعار تختلف حسب نوع المشكلة وقطع الغيار المطلوبة، لذا يفضل الاتصال بنا للحصول على عرض سعر دقيق. باستخدام هذه الخطوات يمكنك تغيير لوحة التحكم في جهاز ثيرمومكس تيم 31 بسهولة. إذا واجهت أي صعوبات لا تتردد في الاتصال بالفنيين المتخصصين الذين يمكنهم مساعدتك. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.